اعذره. ماشي ماشي. الأستاذة ماري، عندك أسئلة أو شيء طرح يعني اصعدي على المايك. لا أقبل يعني مع احترامي لك أسئلة على الخاص، على أقصد التكست. يا ماشي، مينا، خلينا نكمل موضوعنا بقى. اسمعني يا مينا، تمام. ركز معايا. مركز مع حضرتك. ماشي. هل يا مينا حين أقول أريد أن أستريح، هذا يعني أني أنا تعبت، صح؟ تمام. كلمة صح استراحة ولا خطأ؟ بالعقل البشري، كلمة استراحة دي صفة تعني بالتعب، امم يعني تدل على معناها التعب. التعب، تدل على بذل المجهود والمحبة. لا، ما لا نريد أن يعني ندخل هقول لك، المواضيع هديك مثال في هديك مثال بعضها. هديك مثال انا ابويا جه وقال لي انا تعبت من الشغل، تعبت قوي يا ابني من الشغل. ده يدل على ايه؟ يدل على ان ابويا تعب يريد أن من يأخذ اجلي لانه أموال منك بيحبني، بسبب هذا الشغل. وكمان بيحبني ان هو بيشتغل عشاني عشان يجيب لي فلوس اكل واجيب اللي أنا نفسي فيه وكده، فاهمني؟ لا عادي، ما هو ممكن يشتغل وتكون أنت تشتغل أيضا. ثواني. يعني اللي بيخلف ده مثلا وبيقول لي انا هشتغل بقى، انا هبقى حاجه حلوه عشان اجيب لابني اللي هو نفسه فيه، ده يدل على ايه؟ على المحبه. مم. ان الله طيب. خلق كل شيء عشان بيحبني، خلق لي الاكل عشان اكل، خلق لي كل حاجه في الجنه عشان اكل، وهكذا. ماشي. إذا قلت لي أنت يعني لحظة لحظة، حصل انقطاع بس. سمعني الآن ولا لا؟ ألو. كده سامعك. تمام. قالوا كده سامعك اهو. ركز معايا. في كتابك يقول في سفر الخروج الإصحاح 31 والعدد 7، يقول في 6 أيام صنع الرب السماء والأرض وفي اليوم السابع استراح وتنفس. ركز لي على تنفس، هذه كويس جدا. اه. أنت عارف لما نركض بقوة وبعدين نقول أوف، استرحنا. و... ايوه، أه؟ ونتنفس كده وننهج أيوه، ونتنهد. استراحنا وتنفسنا. هذه تمام. صفة الرب عندك، صح ولا لا؟ تمام، صفة التعب. يعني الرب عندك يتعب؟ الرب هنا بيدينا صفة انا كبشري افهمها. يعني الرب يتعب عندك ولا لا؟ اه، الرب هنا يتعب. إن لله وإنا إليه راجعون. طب إنا هفهمك لله هفهمك وإنا هفهمك قصدي إليه ايه راجعون. هفهمك قصدي ايه اللهم هفهمك قصدي ايه إني أبرأ إليك من هذه العقيدة الباطلة. اللهم ثواني. إني أبرأ إليك من هفهمك هذه العقيدة هفهمك الباطلة. اسمع يا هفهمك مينا، يا مينا، انا عارف ان الامر صعب. مينا، اسمعني بس. تعرف القرآن ماذا قال ماذا قال؟ في سورة قاف عن خلق السماوات والأرض؟ قال وما مسنا من لغوب. تعرف ما معنى اللغوب؟ لا. اللغوب هو أقل التعب. يقول عن الله سبحانه وتعالى لم يمسه أقل التعب، وأنت تقول عن اه، الرب يتعب. هل صفة التعب صفة نقص أم صفة نقص أم كمال؟ هفهمك. هنا أيوة ربنا بيحدد. فهمني. اه، هنا ربنا فهمني بيحدث. يمينة. هفهم هفهم هنا ربنا بيحدث مين؟ بيحدث بح... الانسان. هو لما إيه؟ اما المسيح جه، هو ربنا بيحدث مين هنا؟ بيحدث الانسان، بيخبر مم. الانسان. مش بيخبر ملاك، مش بيخبر شيطان، مش لا، ده بيخبر مين؟ بيخبر انسان. طب الانسان ده هو خلقه ايه؟ بسيط العقل، بسيط النفس، بسيط في كل حاجه. طب ماشي، يعرفه قد ايه بقى؟ انا بص، خلقت لك قد إيه كل ده، خلقت لك الكون، خلقت لك كل حاجه. يعرفه ازاي بقى الكلام ده؟ راح قال له ايه؟ انا تعبت من اجلك. انا انا بحبك، من كتر ما انا بحبك تعبت من أنا اجلك. بص هعيط. خلقت لك.
كمل يا مين. فهمتني. معلش. لما يجي يحدث اما يجي يحدث ملاك هيقول له ايه؟ فاهمك طبعا طبعا. لما يجي يحدث ملاك هيقول له ايه؟ طب هو تعالى الملاك كده، لا تعالى يتعب نشوف. يعني؟ طب ايه رايك بقى، الملاك ليه ناموس خاص بيه واحنا لينا ناموس خاص؟ تعرف الكلام ده؟ تعرفش ان الملاك ليه ناموس واحنا لينا نعم. ناموس؟ تعرفش ان الملائكه ليها ناموس خاص بيها واحنا لينا ناموس خاص بينا؟ يعني لينا قواعد خاص بينا. موسى الآن. الحمد لله. كمل كمل يا مين. ناموس ايه يا مينا؟ ناموس ايه يا مينا؟ تمام. انت مالك يا مينا؟ مالك؟ خليتني اتكلم مصري وانا قصدي ليبي يا يعني مينا. قصدي يعني قواعد خاص بيهم، يعني قصدي قواعد خاص بيهم، قواعد إلهية خاصة بيهم واحنا عندنا قواعد إلهية خاصة بيهم. هل ربنا بيحدثهم آه. زينا؟ لا، ربنا بيحدثهم غيرنا. طب احنا ربنا بيحدثنا بالأمثال، يا ربنا مينا. بيحدثنا بالصفات، مينا. ربنا بيحدثنا بكل حاجة. يا مينا يا محترم. وده مش عيب وده مش غلط. يا مينا يا محترم يا جد. امم تمام، اتفضل يا أستاذ. اسمعني. انت رجل، يعني انت شاب جميل ورائع. الله اسمعني بس. يخليك، الله يخليك. هنا النص لا يتحدث عن انه يتحدث بلغة بشرية ولا يتحدث للبشر ولا هذا الكلام. النص يصف صفة لله، انه يتعب. النص لم يتحدث انه هو يعني النص لم يتحدث انه هو يتحدث مع باللهجة البشرية وهذا الكلام، لا. انما النص يتحدث ان هذه صفة من صفات الله، ويتحدث عن انه خلق السماوات والارض. واساسا على فكرة لم يكن موجود بشر في ذلك الوقت. فيتحدث انه خلق السماوات والارض، تمام. بعدها تعب من خلق السماوات والارض. صح ولا لا؟ هكذا النص يتحدث. ما صح. علاقة تتحدث باللهجة البشرية وباللهجة الفلبينية واللهجة الصينية؟ ما انت ما علاقتها؟ فهمتش قصدي، بس هقول لك قصدي ايه. هديك سؤال تفهم بيه. دلوقتي هو بيحدث مين؟ حدث دلوقتي هو البشر. بيحدث البشر. هيحدث البشر ازاي؟ كيف يعني هيقول بيحدث لهم البشر؟ هيقول لهم ده انا عملت، ده انا بص يا بشر، ده انا عملت كده، بس خلقت لكم الكلام ده كله في سهوله. ده انا ممكن اخلق لكم اعظم منه. ده انا ممكن اعمل لكم اي حاجه بسرعه. ده انا بحبكم قوي. ولا يقول لهم ده انا تعبت، انا حبيتكم من كتر ما انا حبي ليكم. بص خلقت لكم قد ايه، شوفوا كل حاجه خلقتها لكم ليكم. ولا يقول لنا بصوا يلا، ده انا خلقت لكم نجوم عشان تعرفوا بيها الطرق. وهل ربنا صحيح خلق النجوم كلها عشان يعرف بيها الطرق؟ طب ما في نجوم كتير قوي ما بنشوفهاش اصلا ولا نعرف عنها حاجه. ده يدل على ايه؟ ده يدل على التبذير. الله مش مبذر. الله خلق لنا حاجه لينا احنا. خلق لنا حاجه يعني مينا. آه، ايه مينا. انت ايه بتقول ايه يا مينا؟ يعني قصدي ماذا قصدي اقول لك تقول؟ ان قصدي طيب اقول لك اسمع يا ان مينا. ربنا اسمعني. بيوصف المحبه، مش بيوصف ان هو عمل حاجه سهله. إيه على بيوصف ان هو هالمحبة هذه؟ بعد ما نجيب لكم قتل قولوا محبة، نجيب لكم جنس نشيد كل الإنشاد محبة، طب جنس عايز حزقيان محبة. هي محبة دي في كل اقول لك ليه مكان اقول لك ليه ظاهرة لنا. اقول لك ليه، لان الله محبه، والذي لا يثبت في المحبه لا يثبت في الله. لا مش محبة. الرب رجل حرب عندك في سفر ح- الخروج. اسمه ده الرب رجل كتير، حرب هكذا يقول. وعندك حزقيال وعندك حاجات كتير، بس دي لها تفسيرات خاصه بيها، بس مش معايا ادله، نتكلم عارف عليها يعني كله بعدين. خاص، انت ما فيش عام، كله خاص، لا يوجد عام، كله خاص، صح؟ هنتكلم عن بعديها، هنتكلم فيها طيب بعدين. اسمعني يا مينا. مينا. تمام. يا مينا يا معاك عسل اسمع. معاك يا استاذ. شوف، انت قلت انه يتحدث يعني باللغة البشرية وهكذا. سؤال: هل عاجز الرب عندك انه يوصل الفكرة للبشر بدون ان يصف نفسه بالتعب؟ قادر ام ليس اكيد لا، قادر؟ اكيد لا، مش عاجز، ده قادر، وقادر اكتر من اي جميل، قادر. قادر. اذا لماذا لم يستخدم طريقة اخرى بحيث يفهمها كل البشر؟ انا مثلا الان كبشر فهمت ان هذه اساءة لله، انت فهمت السؤال محبة، انا هنا، فهمت اساءة. الله فلماذا عليك. الرب عندك، استنى، لماذا الرب عندك لم يستخدم طريقة بحيث يفهمها كل البشر بدون ان يصف نفسه بالتعب؟ السؤال عاجز هنا أم بقى، ليس عاجز؟ إذا قلت ليس السؤال عاجز، لماذا لم يستخدم إذا طريقة أخرى أفضل؟ السؤال هنا، هو خلقنا ايه؟ خلقنا ملاك، الملاك ليه قدرات. خلقنا شيطان، الشيطان ليه قدرات. خلقنا بشر، البشر ليهم قدرات. قدراتهم ايه؟
العقل. ايه العقل دوت؟ عقلهم بسيط بس. طب الملاك، توصف نفسك بالملاك؟ تقدرش. الملاك عقله ايه؟ تقدر توصف نفسك بعقل الملاك؟ لا. طب ربنا بيحدث الملاك ازاي؟ بلا يا مينا، يا مينا بلاش ندخل في هذه الاشياء اللي لا، نتعمق في لازم امور. لازم لازم. طب اسمعني ماشي، بس. هقول لك نتعمق القرد في امور. القرد زي اسمع يا الحمار. مينا. القرد زي الحمار. ربنا يحدث الحمار ازاي زي القرد؟ طب اه، القرد اصلا حيتحدث مع بلغة الحمير لا مثلا. ثواني، لا ثواني، هنا على فكرة انا ذكرت شيء. لو افترضنا القرد الرب اذكى عندك. من الحمار. اسمع بس، اسمع. انت قلت انه هو، تمام، انه هو الرب عندك. انت ذكرتني بشيء انا بشكرك جدا. انت قلت ان اه، الرب تحدث مع البشر بلغتهم البشرية الله ومن ينور صفات. عليك. اسمعني وكمان بس، الله ما تجسد. تقاطعنيش بس يا مينا. ماشي لو ماشي، سمحت لا اسف. تقاطع. انت حاضر. قلت ان الرب تحدث مع البشر ووصف نفسه بالتعب. لماذا؟ لأن البشر يتعبون. طيب لما الرب عندك يتحدث مع الحمير والحمير لا تفهم، هل سيقول عن نفسه أنه لا يفهم حتى تفهم الحمير؟ لا هل لا، سيفعل ذلك؟ مستحيل يقول اللي هو لا يفهم، خلاص لكن لا. احنا اللي ما بنفهمش. احنا اللي ما لا، بنفهمش قل عشان عن كده هو نفسك. بيفهمنا. تحدث عن نفسك يا أستاذ، تحدث عن نفسك. أنا أفهم الحمد لله. أنت كتابك صحيح، قال في سفر أيوب كجحش الفرع يولد الإنسان والرجل عديم الفهم، لكن أنا أفهم. أنا القرآن قال لي أفلا يتدبرون، انت أفلا انت انت يعقلون، أفلا لا ثواني، انت يتفكرون. بتسأل اسئله انت لا تفهم. هقول لك ازاي انت لا تسأل اسئله. يعني انت دلوقتي هسألك سؤال، هو انت بقى خليك تفهمه لي. يا مش انت بتفهم؟ مينا. مش انت بتفهم اهو. هسألك سؤال. عندنا في الكتاب المقدس الشيطان دخل وتجسد في حية. هل الله لم يعلم ان الحية الشيطان دخل فيها في الوقت ده؟ يلا سؤال ليك اهو. كيف؟ دلوقتي الشيطان دخل تجسد في حية، خلاص، ودخل غوى حواء، وحواء سمعت كلام. هل في الوقت ده ربنا مش عارف ان الحية دي كان ملبوسة بشيطان وبيغر حواء وهيسقطها؟ يلا سؤال اهو يمينة. ما يوازي علاقة سؤالك. اسمع بس، ما علاقة الحية بالشيطان في صفة